السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا وجبنا لكم جديد، ماذا بينا تبارطاجينا لايف ماكسيموم باسكو السلعه اللي دومونتيتوها كاع رانا جبناها لكم. تسمى نتوما بارطاجيو لنا لايف وحنا علينا السلعه. ما بلا ما راكم تبارطاجيو لنا لايف والناس راها تطلع. نفكركم بلي دو ماغازين تاعنا وين جايين. البريمي ماغازين تاعنا تاع الصديقيه عند بلاصيطه عند الفروج اون فاس القهوة ألف. الدوزيام ماغازان حنايا رانا بين ريستورون ليكسيلونس و كاين دار اللي يدير لك خيب. سينو عند لو رون بوين تاع بالي دور فروج الاول الزاوج ادغوات. ورانا جايبينهم لكم بلي بري ريزونابل وحاجه شابه. البيس اللي يحط عندنا هو البي ان والاش. رانا حاطين بزاف صوالح وجدد و بون بري. هيا على بركة الله ندخلوا. بون عاود جبنا لكم لو موديل تاع ديزني، دي موديل شابين ولو موتيف مبدل، وجبنا لكم فيهم لي طاي. هاد الخطره راهم كاينين كاع لي طاي راهم ديسپونيبل وراهم بون بري، راهم 1500 دينار. لي موديل شابين بزاف اللي جبناهم هاد الخطره ما تراطوش. هاد البلو شباب بزاف راهم بون بري 1500. وكاين واحد البيجاما تاني تاع ديزني راها 1200 دينار لا بروموسيون. ولي بونطالون اللي كانوا 1500 دينار راهم تاني بروموسيون 850 دينار. راه فيهم لي غون دو طاي لي بتي طاي وكاين كاع لي كولور فنوار الجينز وكاع لي كولور اللي دومونديتوهم من قبل راهم كاينين. وقعدوا معنا ما تروحوش، راهي كاينه سيربريز شابه بزاف هنا تحت والفوق. جبنا لكم تاني لي بيجاما بوطوني حاجه شابه راهم 120000. فيهم هاد لو موديل، هادو راهم 1200 دينار. هادو لي موديل تاع بوطوني كاع راهم بروموسيون 1200 دينار. وكاين واحد البيجامات تاني تحت لا سيزون راهم 1200 دينار ماشي بوطوني، كاين في النوار والبلون.
لو بونطالون تاعها يجي سامبل جاي شابه بزاف. عندكم لي طاي من اكس اس حتى للاكس ال شابه، تسمى لا تلبسي انتي وبنتك راه فيها لي طاي الصغار والكبار. هادو راهم 120. وهادي البلون جي دمي موش، البونطالون تاعها جاي قطيفه، حاجه شابه بصح فيها لي طاي. بيجاما تاع سنوبي تاني راها بروموسيون 1250 دينار، راه فيها لي كولور حاجه شابه. بلا ما ننسو لي بيجاما هادو اللي راهم بروموسيون اللي كانوا 1500 دينار راهم 1000 دينار، فيهم لي طاي تاني وفيهم لي كولور راهم 1000 دينار. هاهما لي بيجاما تاع ديزني، هاهما لا دوطخ موديل راهم 1500 دينار تاني. هادو لي بيجاما كاع تاني راهم 1500 دينار تاع ديزني. وهادو لي بيجاما تاني اللي عاودنا جبنا لكم فيهم لي طاي وكاع ولي كولور راهم 1000 دينار تاع ميكي بلوم. كاين لي غران دو طاي، كاين موديل يلبس حتى ل 3 اكس ال. جبنا لكم واحد لي سوتيف شابين بزاف غير ب 300 دينار، لي كولور شابين ولي موديل شابين بالبزاف، وكاين لي طاي تاني. كاين تاع 350 دينار وكاين تاع 300 دينار. فيهم لي طاي. هادو كاع راهم كاين تاع 35 كاين تاع 30,000. يشرفنا الحضور تاعكم وروحوا مادامهم كاينين لي طاي. وهادو تاع سبور، وكاين حتى لي كولون تاع واحد اللي راهم 65. لي كولون سبور كاع راهم 65 650 دينار، راه كاينين لي طاي. والبيستي اشيم تاني راه بروموسيون 650 دينار. جبنا لكم تاني هاد لي بيستي لي كولور شابين نديروهم مع لي كولون سبور راهم 250 دينار غير 25000 وكوطون كاليتي تاعهم شابه بزاف.
راهم 250 دينار. كوطون حاجه شابه. وهادو لي سوتيف راهم 300 دينار. في ما كانش كاع كيفاه، حاجه شابه. لي موديل راهم شابين بزاف، وميم لي كولور تما اللي تحوسوا عليها غادي تلقاوها عند ماغازين طونطاسيون. كاين واحد لا كولور ثاني شابه بزاف. هذا شباب بزاف للعرايس اللي راها تجهز. بروفيتو مادامها اوكازيون شابه وراهم غير 300 دينار. لي بوكسور اوم كاع راهم 150 دينار، راهم 15000. ولي سوتي بونج راهم 200 دينار. راه كاين لي موديل و لي كولور. هما غير 200 دينار، شابين بزاف. وهادو لي موديل تاع 250 دينار فيهم لي كولور تاني شابين بزاف. لي كولور شابين بزاف. لي سليب كاع اللي راهم كاينين كاع راهم 100 دينار. كوطون دونتيل كاع راهم 100 دينار وشابين بزاف. جبنا فيهم هاد الخطره لي كغون دو طاي. لي سليب تاني هادو كاين دونتيل وكاين سون دونتيل شابين بزاف. رانا حطيناهم جداد راهم 150 دينار. كاليتي تاعهم شابه بزاف. كيما هذا شوفوا هنايا الدونتيل تاعه جاي شباب بزاف. هادو جيست 150 دينار غير 15000. غادي نوريكم لي بيجاما اللي جبناهم جدد راهم 100 دينار. فيهم لي كولور شابين بزاف. لي موتيف تاعهم شابين بزاف. راه فيهم لي طاي هادو يلبسوا سيدي ميم اكس ال تلبس حتى ل 2 و 3 اكس ال. حاجه شابه. مرحبا بكم. كاليتي تاعهم شابه بزاف. كوطون وخفيفه. عندكم بليزيور موديل. قعدوا معنا ما تروحوش باسكو كاين حاجه شابه نتوما لي دومونديتو عليها. هذه هي حاجه شابه اللي هضرنا عليها. دي شورت ساتان راه 850 دينار. ما نخلولكمش حاجه في خاطركم. راه فيهم لي كولور كلشي راه ديسپونيبل. كاين دونتيل وكاين ماشي دونتيل. لي كولور كاع لي دومونديتو عليهم راهم كاينين. شوفوا هاد الموديل شحال شباب. بيجتي وشورت.
هذا فيه لي كولور، عندكم فيه 4 كولور، كاين نوار وروج وبلو وروج وموف. سمحولي غير 850 دينار. هذا ما كان، راهم باطل بخي جمله وما كانش كيفاه هذا. هذا نوار شباب بزاف، فيه هنايا دونتيل وما في الشورت فيه سور لو كوتي دونتيل. راهم ديسپونيبل بور لو مومون. 850 دينار. دروك تاني مازال كاين سوربريز الفوقا رانا طايحين نوروها لكم تاني بون بري. هاي السوربريز اللي كنا نهضروا لكم عليها، البيجاما ساتان راهم 1000 دينار. كاين بونطالون كاين شورت بوطوني وفيهم كاع لي كولور وكاين لي طاي. كاين شحال من كولور فيهم، شحال من موتيف، حاجه شابه. لي كولور شابين فيهم وساعتها حاجه شابه. هادو راهم غير 1000 دينار. اي كولور تبغوها غادي تلقاوها. هادو كاع لي وريناهم لكم بوطاني شورت. ودارو غادي نورو لكم لي بيجاما. بيجاما ساتان بونطالون ماشي شورت. هادو تاني راهم 1000 دينار. سمحولي غلطت في لو بري، راهم 1200 دينار. شورت 1000 دينار وبونطالون 1200 دينار. انا فيهم لي تاي بور لو مومون. عندكم ميف لو غري دومي مانش. هادو 1200 دينار. هادو لي البري تاعهم شحال؟ بيجاما دي كا ان ليكرا جبناها لكم، راها بون بري 1150 دينار. راه فيهم لي طاي وحاجه شابه، خفاف بزاف، كاليتي تاعهم شابه بزاف.
تسمى الال اللي لبس عندك حتى ل 2 اكس ال جايين وافيين، فيهم لي كولور شابين بزاف. كاين سامبل وكاين افلور. هذه شباب بزاف، كاين لي كولور كاع اللي يعجبوكم. هذه لا كولور شابه بزاف. وكاين تاني حتى في الباغ، راهم كاينين لي طاي. هادو 1150 دينار، حاجه شابه. وكاين هاد لي ميامي تاني اللي راهم بون بري 590 دينار، راهم 59000. فيهم لي طاي وحاجه شابه. وكاين حتى لي كولور تاع الصيف وكاع، ها هما لا راهم 59000 شابين بزاف. ميم لي موتيف تاعهم شابين، في لبستهم شابه بزاف. ميم كوطون كاع ماشي جيرزي ولا حاجه شابه. راهم كاينين لي موتيف فيهم ولي كولور ولي طاي. ميم هادو لي ميامي حاجه خفيفه، شوفوا فيهم لي كولور وميم لي طاي 75000 وافيين شابين بزاف. ما طلعتوش هاد لوكازيون مادامهم بون بري، راهم 750 دينار. شوف هاد لا كولور شحال شابه، بريسك لي كولور اللي فيها كاع شابين. ودروك كنجوكم بحاجه شابه وبون بري. نويزات 3 بياس راهم 1650 دينار او ليو 1850 دينار، وزوج تدوم 3000 دينار. راه فيهم لي كولور ولي طاي، لي طاي حتى ل 2 اكس ال. لي كولور شابين في لبستهم شابه. هذه كاع ما كاينش منها نويزات 1650 دينار، ما كاينش منها 3 بياس وزوج ب 3000. هذه ما تلقاوهاش. لي كولور شابين ميم لي طاي حتى ل 2 اكس ال. وكاينين ميم لي بونطالون وحدهم، ميم لي بونطالون وحدهم. هادو كاين في النوار وكاين في الغوز، راهم 850 دينار. وفيهم لي طاي، كاين لي طاي كبار، كاين غوز وكاين نوار شابين بزاف. وكاين تاني تاع 750 دينار راهم بروموسيون. تاني فيهم لي طاي. كانوا يحوسوا على القاش الانفون، غير ولا القاش انفون ميم هو راه بون بري. كاين لي جونكينغ راهم 1150 دينار،
فيهم لي طاي يلبسوا حتى لا سيزون ثاني 17 باسكو على حسب الطوله راهم 1150 دينار. لي غرونويا كاين هادو لي زونسومبل فيهم 8 بياس يديروا 1450 دينار. هادي 1450 دينار و 8 بياس ما كانش تلقوا غرونوير وحدها 1450 دينار. مي طونطاسيون دايرلكم صوالح شابين بزاف اي بون بري. عندكم هادو لي بول حراره حاجه شابه 450 دينار 45000 فيهم تاني لاج. عندكم حتى لديزون. وهادو لي غرونوير عندكم حتى 18 موا سا ديبون فيهم تاني لاج راهم بون بري 400 دينار. لي فيست بور فيات تاني فيهم لاج. حاجه شابه راهم 99 ما كانوش بهاد لو بري راهم بون بري. و تا هاد لا سيزون هاد لا فيست صوالح اونفون كلشي راه ديسپونيبل كلشي راه بون بري. لي بول لي غرونوير لي زونسومبل كاين لي شوسور كاع راهم 79 au lieu 99. كاع لي شوسور بور انفون كاع راهم 79 au lieu 99. و لي بونطالون بور انفون كاع راهم 400 دينار. كاع راهم 400 دينار وفيهم اللاج يلبسوا حاجه شابه. هاد لو بونطالون 69 كاين لي موديل شابين بزاف. وكاين هكا تاع لي جوكينغ تنجمو تماريوهم مع لي بول هادو راهم 65. وكاين ميم لي جين بور انفون حاجه شابه. راهم عاين نوريلكم لي غوب دو شومبر لي راهم بون بري كاع راهم 1000 دينار. كاين اوم وكاين فام لي غوب دو شومبر كاع 1000 دينار كاع. وهاد لي نويزات تاع دو بياس راهم 1200 دينار. كانوا 1650 دينار وراهم 1200 دينار. هادي دو بياس لو بينوا والنويزات راهم 1200 دينار. فيها لي طاي جايه وافيه وتلبس. وهاد لي بيجاما راهم 50000. هاد لي بيجاما راهم 500 دينار. فيها لي كولور فيها الغوز فيها البلو فيها الاورانج شابه تاع ربيع وكاع راها ب500 دينار. هذا مكان. وكاين هاد الغوز اللي تجي بونطاكور حاجه خفيفه تاع رقاد كاليتي شابه تاني 500 دينار. بغينا نقولكم بلي لي بيجاما بوطوني مازالهم بروموسيون 600 دينار. كاين تاع 600 دينار وكاين تاع 700 دينار. مازالوا كاينين ومازال فيهم لي طاي عاود جبنا لكم. وهاد لي بيجاما ماشي بوطوني بيلو بونطالون راهم 600 دينار 60000. عندكم هادو كاع راهم 600 دينار. عاودنا تاني جبنا لكم لي طاي فيهم ولي موديل شابين.
وهادو راهم 850 دينار 85. كاين واحد لو موديل شباب في الغوز، كاع لي موديل شابين. ميم لي بونطالون تجي فيه هنا اون بوند حاجه شابه، ميم لا كولور شابه بزاف. وهادو بيجاما اليتمون راهم 850 دينار، نقصنا منهم كانوا 1000 دينار، وكاين اللي ولاو 1200 دينار، سمحولي كانوا 1450 دينار. اليتمون راهم بون بري، راهم 1200 دينار، كانوا 1450 دينار. عندكم لي بافيت بور انفون، وحده 10000 زوج ب 15000، وحده 10000 زوج ب 15000، شابين بزاف. كاين بور فيات و بور غارسون. عندكم لي غرونويار كوطون، عاود حطينا دي موديل جدد راهم 300 دينار. كاين فيات و كاين غارسون. وتوجو مع لي سليب انفون راهم 50 دينار 5000. تاني فيات و غارسون. البيجاما ساتر فيهم لي طاي، فيهم كاع لي طاي، راكم تحوسوا عليهم. لي كون هنايا بوغ انفون راهم 200 دينار، فيهم لي كولور و تاني لاج. وهادو لي بيجاما كونو راهم 850 دينار 85. تاني جبنا فيهم لي طاي، فيهم اكس ال ال، فيهم كاع لي طاي، راهم 850 دينار. وهادو لي فيست لي راهم بروموسيون 75 au lieu 1500. كانوا 2500 عاود ولاو 2000 عاود ولاو 1500، قعدنا نقصوا لهم وما باقيش بزاف، باقي 3 حبات. سي بون تويلا راهم 75. وهادو لي سويت بور فام راهم 59000، كاين لي كولور و لي طاي 590 دينار. وهاد لي بيجاما هادو لي بيجاما راهم فيهم لي غران دو طاي، كاينين بزاف. لي غران دو طاي زعما راهم كاينين وراهم 1000 دينار. كاين هاد لو موديل، كاين شحال من موديل فيهم، راهم بون بري 1000 دينار. وكاين ميم هاد لي سيرفيت، كاين في الغري وكاين في الموف، راهم تاني بون بري 1250 دينار، راهم بروموسيون. سي بون، وصلنا للنهايه تاع اللايف، ورينا لكم كل شيء وكاع